كارمن بهدلتني قدام كل العالم وشرشحت كرامتي. ارجع لأصلك. أنا ما عاد بحس حالي كأني ولد صغير وسارق لعبة مش لإله. هيدا القصار ممنوع بقى يفوت على البيت، ممنوع تشوفيه. ليه انت كيف رجعتي له مجنونة؟ عم بيتحولوا من لحظة قوة للحظة ضعف. الساحر يوميا خلال شهر رمضان المبارك 10:30 ل 5 المساء على LBCI.